غادي نبداو في هاد الزجاجات هادو، غنبداو كل حاجة غادي نشرحها لكم بالتفصيل. زيت عطرية من فئة 63 ميلي، فئة 63 ميلي. عندنا هنايا كما كتشوفوا هذا diffuseur ديال السيارات، هذا كيدار في السيارات، معطر السيارات. هادي كتهز 10 ميلي، كتهز 10 ميلي ديال الريحة، وكتقدر تعلقها في السيارة ديالك هكا تعطر بها السيارات. بالنسبة لهذا هذا diffuseur حتى هو تقدر تحطو في البيت. هذا فيه 50 ميلي، كيهز 50 ميلي ديال العطر، ومعاه كيجي معاه هاد العواد هادو. كل diffuseur كيكونوا فيه ثلاثة ديال العواد، ثلاثة ديال العواد، كل diffuseur تيكونوا فيه ثلاثة ديال العواد بحال هكا. هادي قرعة ديال، هادي قرعة ديال 20 ميلي، وهادي حتى هي قرعة ديال 20 ميلي كتجي على هاد الشكل هذا. وهادي قرعة ديال 25 ميلي. هادي الشبيهة ديال الزجاجة ديال Parfums de Marly، هادي هي الشبيهة ديالها. هادي فيها 25 ميلي، كتجي الصراحة بهاد اللوينات هادو كما كتشوفوا، بهاد اللوينات كتجي زوينة الصراحة. فيها لوينات غزالين. هادي فيها 30 ميلي، هاد الزجاجة هادي فيها 30 ميلي. وكاينة هاد الزجاجة هادي اللي كتشبه ديال Victoria's Secret كما كتشوفوا، تجي فيها هاد البابينة هادي كتجي بهاد الشكل هذا رائع. كاينة هادي حتى هي transparent كتبان زوينة. كاينة هاد النوع هذا ديال الزجاجات حتى هو 30 ميلي، هادي حتى هي راه 30 ميلي، وهادي حتى هي 30 ميلي، حتى هي رائعة حتى هي كما كتشوفوا. اللون هذا صراحة كاع الزجاجات هادو فيهم 30 ميلي. وكاينه هادي، هاد الزجاجة هادي حتى هي فيها 30 ميلي، الشبيهة ديال عطر Black Opium هي هادي. وكاينه هاد الزجاجة هادي حتى هي فيها 30 ميلي كما كتشوفوا، الحجم ديالها كبير ولكن كتهز 30 ميلي لانها طويلة. كاين هاد الزجاجة هادي حتى هي جديد في الاسواق، هو هذا حاليا. هادي حتى هي فيها 30 ميلي، فيها الوان رائعة. فيها الوان رائعة. كاين هاد الزجاجة هادي، شوف الشكل ديالها رائع. هادي الشبيهة ديال الزجاجة ديال Xerjoff، عطر Xerjoff، هادي زوينة الصراحة رائعة، فيها الوان حتى هي راقية، هما الوان ديالها. كاينه هاد الزجاجة هادي اللي هي الشبيهة ديال زجاجة ديال العطر Santal parfum ديال Labo. وكاينه هاد الزجاجة هادي اللي هي الشبيهة ديال عطر Sì من Giorgio Armani. وهادي هاد الزجاجات هادو كلهم 30 ميلي، هادي زجاجة ديال 40 ميلي، وهادي زجاجة ديال 45 ميلي، فيها 45 ميلي. ديال هاد الالوان، هاد الجوج الالوان اللي فيها بصراحة زوينه. وكاينه هاد الزجاجة هادي اللي فيها حتى هي الوان، هادي 50 ملي. كاينه هادي حتى هي 50 ملي. وكاينه هاد الاخيرة هادي كتشوفوا هاد الزجاجة هادي اللي هي كبيرة، هادي 100 ملي، فيها 100 ملي. هادو هما الزجاجات اللي عندنا. سبق لي شرحت لكم كل زجاجة وشحال كدير في الثمن ديال الجملة ديالها. ديال 30 ملي كيديروا 5 دراهم، وكاين فيهم ديال 6 دراهم، وديال 50 ملي كيديروا 6 دراهم حتى 7 دراهم، وديال 100 ملي راه كدير 9 دراهم. هادشي اللي كاين هنايا. العطور الفرنسية راه كلهم 45 درهم، 45 درهم 63 ملي. السلام عليكم، واش راه فما كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم فيديو جديد، اليوم غادي تشوفوا شحال تقدر تبدا في هذا المشروع ديال تجارة العطور، شحال خصك ديال الفلوس باش تبدا. يعني غتشري زيوت عطريه وغتشري من بعد الخاوي شوية بشوية غتبقى خدام. هذا هو المشروع المربح اللي تكلمت لكم عليه بزاف ديال الفيديوهات، بزاف ديال المرات تكلمت على انه مشروع مربح، على انه فيه كل حاجة على حسب الربح اللي فيها. كل زجاجة عطر من 20 ملي حتى 100 ملي. كما شفتوا في ال intro مجموعة من الزيوت العطريه شريتهم اليوم حصريا. اليوم خديت يعني كيلو ديال الزيوت العطريه اللي هي هادي اللي كتشوفوا فيها. كيلو ديال الزيت العطريه فيها 16 قرعه ديال 63 ملي من هذا الحجم هذا اللي هو 63 ملي، فيها 16 من القرعة ديال 63 ملي. كما وريتكم في ال intro مجموعة ديال الزيوت العطريه، يعني خديت انايا 16 قرعه يعني مخلطه، فيها يعني 8 ديال الرجال و8 ديال العيالات، وخديت من بعد زدت واحد جوج اخرين كما شفتوا في المجموع ديال القراعي 18 قرعه. هادو زيوت عطريه كتخلطهم، كتاخذ l'alcool حتى هو كتخلطو بهم. بالنسبة للزجاجات اللي شاركت معكم اليوم اللي هما ديال 30 ملي وديال 20 ملي، هادو هما الزجاجات الجديدة اللي عندنا حاليا، متوفرة عندنا حاليا هنا في مدينة مراكش. اللي بغى الجملة يتواصل معايا عبر الرقم اللي كاين لتحت، كاين غنخليه لكم في la description، غنخلي لكم الرقم، تواصلوا معايا وراه نقدر ناخذ لكم الجملة، نقدر ناخذ لكم بحال هكا 1 كيلو ديال الزيوت العطريه، وناخذ لكم زجاجات يعني variées مختلفة بالشكل اللي بغيتو ويعني واللون اللي حبيتو، وحتى يعني الزجاجات اللي كيجيو 20 ملي يعني باشكال مختلفة راه كاينين متوفرين عندنا الحمد لله. دابا كاينين في مدينة مراكش، عندنا تقريبا 3 ديال الاماكن بيع الجملة هنا في مدينة مراكش، 3 ديال الناس كيبيعوا الجملة، وراه جماله كبار. يعني الجملة الاولى في هذا المجال هذا اللي هو تجارة العطور المركبة. تبارك الله عليكم، شكرا لكم بزاف على الدعم المتواصل ديالكم. كنبغي نشكر اي واحد شاف الفيديوهات اللي فاتوا وتواصل معايا، الناس ديال مدينة فاس تبارك الله عليكم، شكرا لكم على الدعم المتواصل ديالكم. والناس ديال مدينة اكادير حتى هما كنوجه لهم التحية، لانه كاين الناس تواصلوا معايا هاد الايامات هادي من مدينة اكادير. واحد السيدة اللي رسلت ليها الساعة تمايا، ومن بعد تواصلوا معايا ناس اخرين من مدينة اكادير، لانه في مدينة اكادير ما كيتواجدش يعني الناس اللي كيبيعوا الجملة تمايا. الحمد لله هنايا قدرنا يعني من خلال انني كندير هكا فيديوهات وكيتواصلوا معايا، كيتيقوا فيا، كنتخدى لهم السلعة وكنصيفطها لهم. يعني حتى نتوما بامكانكم انكم تصيفطوا يعني الشكل اللي بغيتو، يعني الا بغيتو تبداو هذا المشروع هذا تواصلوا معايا وغادي نشرح لكم كيفاش، ونشرح لكم كذلك شحال ديال الفلوس غتخصكم. يعني اي واحد يقدر يبدا، يعني كافيه 1000 درهم انه يبدا هذا المشروع هذا، لانه كاينه كيلو ديال الزيوت العطريه كافيه انه يبدا. يعني بالنسبة للرجال والعيالات 8 انواع كافيه انه يبدا في هذا المجال هذا. وحتى بالنسبة للقراعي راه 1000 درهم كافيه يشري فيها القراعي ويشري فيها l'alcool ويبدا التجارة ديال العطور. هو مشروع مربح. كنتمنى اي واحد شاف هذا الفيديو هذا يبارطاجيه مع الاصدقاء ديالو، يبارطاجيه مع احبابكم، لانه هاد الفائدة هادي بغيناها تعم الجميع، لانه هذا المشروع هذا مربح بزاف. كذلك كيهم يعني البلايص اللي هما يعني الاماكن اللي هما معروفة وبحال الشوارع الكبار وهذا، الا درتي فيهم هذا المشروع هذا راه كيتمشى مزيان، كتقدر تبيع بزاف. الحمد لله اننا قدرنا نوصل لكم هذه المعلومة هذه، يعني هذا المشروع هذا، يعني الناس اللي كيشاهدونا في اليوتيوب وفي الانستغرام وحتى في التيك توك وفي الفيسبوك على الصفحة ديالنا اللي هي اغرام بارفان، كاينين عطور اخرى من غير هادو اللي شاركت معكم في هذا الفيديو هذا، كاينين عطور اخرى. يعني غنخلي لكم الاسماء ديالها في la description، دخلوا ليها وشوفوها. هادوك العطور تقريبا كلهم جربتهم، ومع ذلك كاينين عطور كيتمشاو بزاف اللي هما هادو اللي شاركت معكم في ال intro اليوم. هاد العطور هادو راه عليهم الطلب بزاف. نتمنى اي واحد بيبدا يعني يشوف هاد الفيديو هذا وغادي ياخذ هادوك العطور، يمشي ياخذهم الا كاينين في مدينته، كاينين في الدار البيضاء، كاين الناس اللي كيبيعوا الجملة تما في الدار البيضاء، كاينين يعني اللي بغى حتى l'adresse ديالهم في مدينة الدار البيضاء يتواصل معايا ونصيفط ليه localisation، يمشي حتى عندهم وياخذ بحال هكا هاد النوع هادو اللي كتشوفوا هنايا. وحتى هاد القراعي هادو، الزجاجات هادو راه متوفرين عندهم باثمنه كتبدا تقريبا من 4 دراهم في الجولة 20 ملي حتى الجولة 100 ملي اللي هي 8 دراهم 9 دراهم كدير ديال 100 ملي. كنتمنى نكون ما طولتش عليكم هاد الفيديو هادي. تبارك الله عليكم وشكرا لكم بزاف على الدعم المتواصل ديالكم. الا شفتي هاد الفيديو هذا نزل ودير j'aime la vidéo و partager مع صحابك، وتبارك الله عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. الله يعاونكم.